اقسم يمينا. السلام عليكم، بغيتكم تعاونوا معايا. المهم سمعوا، اقسم يمينا وساكتفي بالله شهيدا. اخر مبادرة غادي نبادر انا وغادي نديرها هي ديال هاد الطفل، حيت عز عليا. شفتو البارح صليت الفجر ساليت هزيت التليفون، حيت انا كنعس بحال ملي كنكون جاي stream وكذا كنعس، عندي شي فانيد ديالي كنعس. فقت صليت الفجر، كنصلي العشاء صافي كنشرب واحد الفانيد ديالي ديال النعاس وكنعس، كنحقق التليفون كنفيق مع الفجر. فقت بحال هكا هو صيفط لي الدري هاد الفيديو، فهمتي، وانا تشوكيت وشوية هو يدور لي الفيلم ديال واقيلا بزاف بزاف ماشي عليا. انا بامكاني مثلا، انا بامكاني نبادر ب 20000 درهم، بامكاني تصاوب ريب للدري دابا ونبادر انا ب 20000 درهم وما نصيفطوا لا لعابه لا حتى واحد. اللعابه راه شي يقول شي اللي باغي يصيفط يصيفط وداك الشيء في تيسير الله، وحتى انا ما نقولش شحال نصيفط، انا نصيفط 1000 درهم اخويا، حتى انا ما نقولش ونبادروا. وهذه اخر مبادرة، حيت انا ملي ولاو كيوقعوا بحال واحد شوف تيفي، الصحافة ديال الدل، الصحافة ديال ريحه العرق، دير ديودورو دايرة 3 ايام خليتيها وتحيدت وغلب الغالب الله، فهمتي، غلب ريحه العرق على هذيك، بحال ديك المذيعه، هذيك الشهبه الخيبه الكبيرة، هذيك الشهوبيه ديال اليسرى، هذيك الزروقيه البيوضيه، عرفتوها، بحال هذيك ملصقه، واحد الملصلصه لاصقه، كتبدا بغير خارجين كتقولوا عليا انا نصاب شينوي، درت انا وياه خطه ونصبنا. هادشي راه نحاسبكم عليه. راه اقسم يمينا، راه اقسم يمينا حتى هادشي نحاسبكم عليه. لا التجأت للقانون وتبعت المسطره لجأكم. كيفاش نتوما الصحافة غتجيو وغتلوحوا عليا هاد الباطل هكاك هباء منثورا؟ كنت نسحب آية خلعت شي زلة ولا شي حاجة، هادي هباء منثورا، غير زعما هباء منثورا، زعما بحال تجري الرياح بما لا تشتهي السفن، ياك؟ برافو. شوف صافي العملية شفتك في الفيديو قلتي درتي 6 العمليات. ما صوتش يونس، ما عرفتش علاش. انا نقطع ونعاود دابا نريق الامور. كتسمعني؟ كنسمعك اصاحبي. صافي هاد الدري مسكين دار رجليه خاصو عملية. بجهد الله، بجهد الله دار، غدار بجهد الله. الله يرحم هاد 15 يوم، شوف هاد السيمانة ولا هاد 15 يوم. دابا انت خو الكبير العملية دابا بشحال كان الثمن ديال العملية الاولى؟ والله ما عرفنا، والله ما عرفنا. هذا هو اللي علاش بغيت نسولك. شوف واش فايته 2 المليون، فايته 3؟ ما عرفتش والله. المهم مني يجي الاب ديالو نصوني ليه هكاك اخويا. شوف صافي حنا راه كنتفرجوا فيك ديما، احتراماتي وبغض النظر على داك الشيء، غير الدريري يقول ليه الاب ديالو طمنو. شوف عملية ب 5000 درهم، 5000 درهم من غدا يديرها، من غدا غيمشي l'hôpital. راه داير دابا هو فرحان، ناض فرحان كيشطح. صافي 5000 درهم غدا غيمشي، غدا مع 10 الصباح. غدا شوف دابا راه دار 6 العمليات. هاد العملية غتنجح وغدار في احسن hôpital فيك يا كازا، ولا كانت غدار ب 5000 درهم غنديروها حنا ب 2 المليون بجهد الله. الله يسهل عليك، الله يرحمك. غدا انا نصيفط لك الدري في اي بلاصة كتسكن، في اي بلاصة كيسكن في كازا. فين كتسكن في كازا؟ حنا كنسكنوا في تحت من سباته في مكانسه جوج. مكانسه جوج الرجال كنعرفهم. غدا مع 10 الصباح كون مع الدري والاب ديالو والوريقات ولا كارت واللعيبات، وغتلقاو جوج دراري، ما نكونش انا، غير جوج دراري غيديوكم احسن سبيطار وغدار العملية، ولا ديك الساعة غينعس هو يبقى تما. المهم كون هاني. صافي حنا راه فاش كنا درنا les vidéos في شوف تيفي كانوا بقاو كيتمرقنوا بينا. ماشي موضوعنا هذا، حنا دابا بجهد الله غدا العملية. قول الدري ارتاح وقول لي راه ما عملية سهلة، قول لي راه عملية سهلة، قول لي راه ما فيها والو. صافي يلا سير غدا مع 10 الصباح دوز يا بواه، مني يجي بواه قول لي صوني لي. صافي سير الله يرضي عليك. صافي با يجي نقول لي صوني. الله يحفظك، سير الله يرضي عليك والله يشافي الوليد. امين. الله تهلا فيه، تهلا فيه ضروري. غدا الصباح.